Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. C'est la troisième vidéo de la leçon parallélogramme. Dans cette séquence, on va voir une propriété importante de parallélogramme. C'est la propriété de diagonale. باللغة العربية خاصية القطرين. غنشوفوا une propriété directe خاصية مباشرة et après une propriété réciproque الخاصية العكسية. Pour les vidéos précédentes, غتلقاوهم في playlist يكفي غتضغطوا على هذا الحرف I. Donc la propriété directe. Les diagonales d'un parallélogramme se coupent en leur milieu. القطرين ديال متوازي الأضلاع يتقاطعان في المنتصف. Exemple. ABCD parallélogramme, alors les segments AC et BD ont même milieu. إذا كان ABCD متوازي الأضلاع فإن القطعتين AC و BD لهما نفس المنتصف. C'est-à-dire غتكون عندي une figure بحال هذه ABCD غنرسمو les diagonales de parallélogramme. Alors le point d'intersection غنسميوها par exemple I, c'est le milieu du segment BD et AC. يعني أن I منتصف القطعة BD ومنتصف القطعة AC. بعبارة أخرى غادي يكون عندي متوازي الأضلاع مباشرة نقطة التقاطع ديال القطرين غتكون هي المنتصف ديال القطعة BD ومنتصف القطعة AC. هذه هي الخاصية المباشرة. دابا غنشوفوا هذا الشيء فعليا أو عمليا، يعني غادي نرسموا متوازي الأضلاع، غنرسموا القطرين، غنشوفوا واش فعلا نقطة التقاطع، هاد نقطة تقاطع القطرين هي المنتصف ديال هاد القطرين. Premièrement, on va tracer deux côtés de parallélogramme، يعني غنرسموا جوج ديال الأضلاع من بين الأضلاع الأربعة ديال متوازي الأضلاع، ولكن يستحسن ويفضل أن هاد جوج ديال الأضلاع يكونوا بحال هاد الشكل اللي كتشوفوه هنايا، يعني بين الضلع الأول والضلع الثاني غنتحصلوا على واحد الزاوية حادة، ان انجل ايغو، ولا واحد الزاوية منفرجة، يعني ان انجل اوبتوس. إلا رسمنا جوج ديال الأضلاع وتحصلنا باغ اكزومبل على واحد الزاوية قائمة، يعني ان انجل دغوا، غادي يكون صحيح ما كاين أي مشكل، ولكن فقط غنطيحو في واحد الحالة خاصة اللي هو مستطيل. دونك باش ما نطيحوش في هاد الحالة الخاصة ديال المستطيل يفضل نرسمو إما الشكل بحال هذا ولا الشكل، يعني الزاوية بين جوج ديال الأضلاع هي زاوية منفرجة. بيان، دونك غنتحصلو على 3 بوان A B et D. دابا غنجيبو البركار وغنعبرو لا ديستونس AB. الطريقة ديال الرسم كنا شفناها، غادي نعبرو لا ديستونس AB et après غنمشيو عند لو سومي D، غنرسمو واحد القوس بنفس القياس، غنرسمو واحد القوس، غنخليو الإبرة في الدي، غنعبرو لا ميزور دو لا ديستونس AD، بوي غنمشيو عند لو سومي B غنرسمو ان ارك. بيان، دابا غنجيبو مسطرة وغادي نرسمو لو باراليلوغرام. دونك هاد الباراليلوغرام غادي يكون AB C D. Et après غنرسمو لي دياغونال، دونك غنرسمو لو دياغونال AC puis لو دياغونال BD. نقطة التقاطع غنسميوها I. بيان، دابا المهمة ديالنا غنشوفو واش فعلا أن هاد النقطة I هي منتصف القطعة AC وأيضا منتصف القطعة BD. C'est-à-dire I c'est le milieu du segment AC et en même temps c'est le milieu du segment BD. دونك باش نعرفو واش فعلا لو ميليو، لأن دابا غنديرو فقط التحقق، غنجيبو واحد الأداة ديال القياس، وإما عندنا وإما مسطرة مدرجة لا ريغل غرادوي ولا نجيبو لو كومبا. برومييرمون غنجيبو لو كومبا باش نعبرو لا ديستونس، باغ اكزومبل نعبرو لا ديستونس اي ا. دونك نعبرو اي ا. هاد البركار اللي كتلاحظوا فيه القياس مباشرة، يعني كيعطيني 5.9 5.9 سنتيمتر، ولا غنشوفو فقط بالعين المجردة لا ديستونس، يعني لا ميم ديستونس اي ا مع اي سي، وبنفس القياس كيكون هنا 5.9. دونك الأداة الأولى هي خدمت البركار واستنتجت أن المسافة AI كتساوي المسافة EC، يعني أن E سي لو ميليو دو سيغمون AC. دابا فقط غنجيب مسطرة مدرجة باش نعبر لا ديستونس بين دي و نقطة E. دونك تقريبا فيها 3.9 سنتيمتر. دابا نعبرو لا ديستونس EB.
دونك تقريبا هي هذيك 3.9 سنتيمتر. دونك اي سي لو ميليو دو سيغمون بي دي. بيان. دابا شنو كان عندنا في الاول؟ كان عندنا فقط متوازي الاضلاع ا بي سي دي تان باراليلوغرام. رسمنا لي دياغونال، تحصلنا فعلا ان النقطه اي هي منتصف القطرين. دونك هذه هي الخاصيه المباشره. لا بروبريتي ريسيبروك، الخاصيه العكسيه. قبل ما نعطيو لينونسي دو لا بروبريتي ريسيبروك، غادي نعطيو واحد التلميح بسيط لهاد الكلمه بروبريتي. شنو كنقصدو بها؟ بروبريتي هو غادي يكون عندي بعض الشروط، وانطلاقا من هذوك الشروط غادي نتحصل على نتيجه او نتائج. قبل كانت عندنا ديريكت، بروبريتي ديريكت. لا كونديسيون برينسيبال كان عندنا باراليلوغرام. انطلاقا من هذا لو باراليلوغرام تحصلنا على النتيجه اللي هي ان القطرين يتقاطعان في المنتصف. لي دياغونال سو كوب اون لور ميليو. دابا لا بروبريتي ريسيبروك يعني ريسيبروكمون، عكسيا يعني غادي نبداو منين انتهينا. النهايه هو كانت القطرين يتقاطعان في المنتصف. اذا غادي نبنيو هذه الخاصيه العكسيه. الا كانوا عندي القطرين يتقاطعان في المنتصف، واش غادي نتحصل على متوازي الاضلاع؟ او خصني نزيد بعض الشروط زائد القطرين يتقاطعان في المنتصف باش نتحصلوا على متوازي الاضلاع. هذا الشيء غنشوفوه في هذه لا بروبريتي ريسيبروك. ان كوادريلاتير نو كروازي dont les diagonales se coupent en leur milieu est un parallélogramme. بالعربيه واحد الرباعي نو كروازي يعني غير متقاطع، بحيث القطرين ديالو كيتقاطعوا في المنتصف، اذا فهو متوازي الاضلاع. كوادريلاتير رباعي عرفناه فيه 4 ديال الاضلاع. نو كروازي غنعطي واحد ليكزومبل باش نشرحوا هذا نو كروازي. نو كروازي يعني ما خصوش يكون بحال هكا، لان هذا الشكل اللي كتشوفوه هنايا رباعي فيه 4 ديال الاضلاع. كاين واحد اللي هو ا بي، الثاني سي دي، الثالث بي سي، الرابع هو ا دي. ولكن المشكل هو ان الضلعين بي سي و ا دي يتشابكان او يتقاطعان، كيتقاطعوا، ما خصهمش يتقاطعوا. دونك هذا هو الشرط الاساسي، رباعي ولكن نو كروازي. زائد الشرط الثاني هو لي دياغونال سو كوب اون لوغ ميليو يعني القطرين يتقاطعان في المنتصف. اذا هذا الشكل غادي يكون متوازي الاضلاع. دابا غنشوفوا ان بروف تيوريكمون اي براتيكمون دو سيت بروبريتي. غنشوفوا واحد البرهان نظري وعملي لهذه الخاصيه. دابا غادي نشوفوا البرهان ديال لا بروبريتي، ولكن اولا غنبداو بالبرهان العملي. ولذلك اول حاجه غنرسموا قطعتين لهما نفس المنتصف. غنبداو لو بروميير سيغمون نرسمو فيه 14 سنتيمتر. دونك لو ميليو ديالو غادي يكون في 7 سنتيمتر. هاد لو سيغمون غنسميوه ا سي، لو بوين دو ميليو غنسميوها اي. Et après غنرسمو le deuxième segment de même milieu c'est le point I. هاد لو سيغمون غادي يكون فيه 10 سنتيمتر، وبالتالي المنتصف ديالو غادي يكون في 5 سنتيمتر. هاد لو سيغمون غادي نرسموه اون كولور فير، وغادي نسميوه بي دي. دابا غادي نتحصلوا على واحد الشكل اللي هو رباعي الاضلاع ا بي سي دي. دابا هاد الشكل اللي كتشوفوه هنايا واش غادي يكون متوازي الاضلاع؟ فوقاش كيكون رباعي متوازي الاضلاع؟ اذا كان كل ضلعين متقابلين متوازيين. شو كنقصدوا بكل ضلعين متقابلين متوازيين؟ هو الحامل ديال هذا الضلع خصو يكون يوازي الحامل ديال هذا الضلع، والحامل ديال هذا الضلع خصو يكون يوازي الحامل ديال هذا الضلع. سيتادير لي droites AB et DC sont parallèles et les droites BC et AD sont parallèles. باش نعرفوا لي droites parallèles oui ou non خصو يكون une droite perpendiculaire avec ces deux droites. يعني يوجد مستقيم عمودي على هاد جوج المستقيمين. دونك اول حاجه غنرسموا واحد المستقيم عمودي على AB une droite perpendiculaire avec AB.
بعد ما رسمنا لا دغوات بيربونديكولار افيك لا دغوات ا بي، يعني هنا كاين ان اونغل دغوا. دابا السؤال مطروح واش هنايا غادي تكون نفس الشيء زاويه قائمه. الطريقه باش نديرو التحقق هو نخدمو نفس الشيء ليكير ونشوف واش كاين زاويه قائمه هنا. دونك الا كتلاحظوا فعلا كاين زاويه قائمه، وبالتالي المستقيم الاصفر عمودي على المستقيمين AB و DC، وبالتالي AB يوازي DC، c'est-à-dire les droites AB et DC sont parallèles. بنفس الطريقه غنرسمو une droite perpendiculaire avec la droite AD، واحد مستقيم عمودي على المستقيم AD. دونك هنايا الا كتلاحظوا هذا المستقيم الازرق ما كيتقاطعش مع المستقيم بي سي، لان لحد الان مازال ما رسمناش المستقيم بي سي، كاين فقط ان سيغمون. دونك غادي نرسمو على دغوات بي سي. دابا رسمنا لا دغوات بي سي مع هاد لا دغوات اون كولور بلو كيتقاطعوا في واحد النقطه. دابا هاد الزاويه اللي كاين هنايا واش زاويه قائمه. الطريقه باش نتاكدوا وإما نخدموا ليكير كما درنا هنايا، ولا غنجيبوا لو رابورتور ونعبروا القياس ديال هاد الزاويه. في هاد الحاله غنجيبوا فقط لو رابورتور باش نعبروا لا ميزور دو سيت لونغل. دونك غنجيبوا المنقله. دونك on remarque que cette longueur du mesure 90 degrés. Donc les droites BC et AD sont parallèles. ونفس الشيء les droites AB et DC sont parallèles، كنا بينا عليهم في العلاقة واحد، وبالتالي تحصلنا على واحد الرباعي كل ضلعين متقابلين فيه متوازيين، c'est-à-dire les côtés opposés sont parallèles 2 à 2. انطلاقا من ماذا؟ فقط من لي دياغونال اون ميم ميليو، لهما نفس المنتصف، القطرين لهم نفس المنتصف، تحصلنا على متوازي الاضلاع. اذا هذه الطريقه يعني طريقه ثانيه باش نقدر نرسم متوازي الاضلاع. يكفي نرسم القطرين لهما نفس المنتصف، غنتحصلوا على واحد الرباعي اللي هو غادي يكون متوازي الاضلاع. preuve théorique، برهان نظري باش نبينوا ان الرباعي ABCD متوازي الاضلاع. d'après la figure on a E et le milieu du segment AC et BD. النقطة E منتصف القطعتين AC و BD. donc les points A et C sont symétriques par rapport au point E. النقطتين A و C متماثلتين بالنسبة ل E. Et B et D sont aussi des points symétriques par rapport au point E. النقطتين B و D متماثلتين بالنسبة ل E. Donc, les droites AB et DC sont symétriques par rapport au point E. إذن المستقيمين AB و DC متماثلين بالنسبة ل E. D'autre part, on a les droites AD et BC sont symétriques par rapport au point E. ومن جانب آخر لدينا المستقيمين AD و BC متماثلين بالنسبة ل E. D'où AB parallèle avec DC et AD parallèle avec BC. إذا غنستنتجو أن AB كيوازي DC و BC كيوازي AD، يعني كل ضلعين متقابلين متوازيين. Les côtés opposés sont parallèles 2 à 2. Et alors, le quadrilatère ABCD est un parallélogramme. دابا بعد ما شفنا لا بروبريتي ديريكت ولا بروبريتي ريسيبروك، الهدف ديالنا ما غاديش نديرو البرهان على هاد لي بروبريتي، لان البرهان دابا شفناه. الهدف ديالنا هو التطبيق المباشر للخاصيه المباشره والخاصيه العكسيه في التمارين. هذا هو الهدف ديالنا. دابا غنشوفوا ان اكزرسيس دابليكاسيون على لا بروبريتي ريسيبروك. ابليكاسيون
EFG est un triangle et est le milieu du segment FG. Construire le point M, le symétrique du point E par rapport au point I. Quelle est la nature du quadrilatère EFMG? Justifier. Premièrement, on va tracer le triangle EFG. نرسمو المثلث EFG. D'abord غادي نرسمو le milieu du segment GF. دونك قوس من فوق من تحت ونحتفظوا بنفس الفتحه ديال القوس وغادي نكملوا القوس من فوق ومن تحت. غنجيبوا واحد المسطره ماشي بالضروره مدرجه باش نتحصلوا على لو بوين دو ميليو سي لو بوين اي. دونك لو بوين اي. دابا غادي نرسموا لو بوين ام لو سيميتريك دو بوين او بارابور au بوين اي. دونك غنجيبوا une règle باش نرسموا la demi droite EI d'origine E. غنجيبوا لو كومبا باش نعبروا لا ديستانس اي او. غندوروا البركار وغنرسموا واحد القوس. دونك هاد لو بوين سي لو بوين ام لو سيميتريك دو بوين او بارابور au بوين اي، يعني النقطة اي غتكون لو ميليو دو سيغمون ام او. دونك غنتحصلوا على واحد لو كوادريلاتير ام اف او جي. Donc, quelle est la nature du quadrilatère EFMG? ما هي طبيعة الرباعي EFMG? D'après la figure, on a I est le milieu du segment FG. لدينا I هو منتصف القطعة FG. Et d'autre part, on a le point M et le symétrique du point E par rapport au point I. ومن جانب آخر لدينا M هي مماثلة E بالنسبة ل I. إذن النقطة E هي منتصف القطعة ME. Donc le point E est le milieu de ME. دابا هنايا عندنا E le milieu de FG، هنايا E est le milieu de ME. شنو غنستنتجو؟ أن E est le milieu des diagonales ME et FG. غنستنتجو أن E هو منتصف القطرين ME و FG. De la conséquence, le quadrilatère EFMG est un parallélogramme. لدينا E منتصف القطرين، إذن الرباعي EFMG هو متوازي الأضلاع. وبالتالي كملنا هذا l'exercice et voilà cette séquence est terminée.